السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. يلا تعالى نسمي بسم الله ونعمل هريسه الشطه او هريسه الفلفل على الشطه عشان ميبقاش حراق قوي. هنعملها بطريقه حلوه ان شاء الله تعجبكم. جربوها بتبقى حلوه قوي وبتبقى تحفه وبتقعد معاكي من سنه للسنه. بصوا انا جايبه كيلو، جايبه هنا كده من الفلفل الاحمر الرومي. جايبه 2 كيلو. بصوا فلفل تحفه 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 تحفه. ماشي. جايبه بقى معايا هنا من الشطه كيلو. دي الشطه الحراقه نار. بصوا القرون دي بتبقى ايه مولعه كده. فاحنا عشان انا مش عايزه هريسه الشطه بتاعتي او هريسه الفلفل بتاعتي متبقاش لا حاميه ولا بارده، فاحنا جبنا ايه يعني تشيل بعضها. ماشي. جبت كيلو من الحاميه وجبت 2 كيلو من اللي هي ايه الرومي البارده. الاتنين بيبقوا على بعض حلو قوي قوي. ممكن تدخلي تاخدي جزء من ده على ده، يعني 3 4 قرون من هنا و3 قرون من هنا، وتاخدي 3 4 قرون فلفل اخضر وتعملي بهم برطمان يبقى التحديق دي بقى، وهتحطي عليهم كمان معلقتين توم وتبقى تحديقه البتنجان تبقى معاكي تحفه كده. وتحطي منها معلقه على الفول وانت بتدمسي وانت بتعملي طبق الفول كده وتبقى طعمها زي العسل. فمعاكي الطريقتين احلى من بعض. ماشي. نغسل بقى الفلفل بتاعنا ده، عايزين نغسله غسله حلوه كده مكان التراب والرمله والحاجات دي. بس عايزه ايه الاول؟ عايزه اشيل بس الحته دي كده، بس مش عايزه ايه افتحه خالص عشان ايه لما لغايه بس ما اغسله الاول عشان ايه مرق قوي. في الوقت ده عايزه البسي جلافز، البسي جلافز عشان هو الفلفل الشطه دي بتبقى حراقه قوي. نغسل ننضفه كده، ننضفه كله، وهنضف برده كده. ده هغسله على كده وبعد كده ايه هنضفه. امال الشطه دي بس اللي هنضفها كده لان الحاجات الكبيره دي بتبقى فيها رمله كده ومتبقاش حلوه. بالله عليكم كده اللي يشوف الفيديو يعني ايه حط لايك كده ويشيروا الفيديوهات كده بالله عليكم عشان توصل لايه كل حبايبنا عشان نكبر بيكم كده. لسه وانتم طيبين. هنعملوا بقى حفلات لحاجات رمضان كده. طبعا دي برضو بتبقى عندنا هريسه الشطه دي بتبقى حلوه قوي قوي طول السنه بصراحه، مش رمضان بس، بتبقى عندك طول السنه وبتنفعك في كل حاجه. عايزه تعملي فول، عايزه تعملي مخلل بتنجان، عايز تحطي معلقه كده على اي اكله. يعني صينيه البطاطس دي يا سلام على حلاوتها بمعلقه معلقه كده من الفلفل والهريسه، يعني معلقه الهريسه الفلفل على الشطه كده بتدي طعم بقى مع فصين توم. يا سلام تبقى احلى صينيه بطاطس. هغسل بقى حاجتي دي كلها وارجع لكم تاني. حاجه نغسل الفلفل غسله حلوه. اهم حاجه ايه نغسله غسله حلوه من هنا كده عشان يبقى فيه هنا تراب. ممكن لو عايز تفتحيه تفتحيه. التراب اللي هنا اهم حاجه لازم تغسليه خالص. يعني الخضار بتاعنا كله الشتا جاي عليه فبيبقى نازل بقى الشتا بالتراب بالرمله. لازم تغسلي في حاجه حلوه وتتاكدي ان هي مغسوله حلو. بصوا هنفتح الفلفل بتاعنا، نشيل القلب بتاعه كده. طبعا هنا هنشتغل بايدنا عادي مفيش اي مشكله. في الفلفل بقى التاني لازم تلبسي جلافز، يا اما ايه لو هتعمليه ببذره يبقى خلاص. بصوا طلع القلب بتاعه كده، والحته اللي بتبقى البيضه اللي هنا في القلب دي بنشيلها كده اهي. تقطع القرن نصين كده عشان ايه لما نحطه في الكبه يتفرم معانا على طول. زي ما قلت لك نغسلوه غسله حلوه. ننضفه بقى كله كده ونرجع بقى نشوف هنعمل ايه. بس كده بقى نضفنا الفلفل كله. نحط بقى الفلفل حط كميه حلوه كده. متحطش هو هيحط ملح في الوقت ده، لو حطيت ملح هيزرد معاكي ميه ومش هيبقى حلو. ماشي. شويه في الوقت ده. بقى كده فرمتها اهيت علشان الخلاط ده ما اشتغلش الفشل هنا فنقلته بره. ماشي. بس انا مش حاطه لها ميه ولا اي حاجه. افرمها. بصوا
الفلفل لسه الشطه ما عملتهاش، عشان كده انا هنا شغاله بايدي، لما يجي الشطه مش هحط ايدي خالص. بس الشطه اهي كده، قرون الشطه اهي. بس انا فتحتها وطلعت البذر منها اهي، قطعت كده القرن نصين اهو، طلعت البذر منه. في بعد قرن هتلاقيني سايباه بالبذر بتاعه اهو، ماشي. ما نضفتوش كله يعني، نضفت نص وسبت نص اهي. دي الشطه، هفرمهم بقى كلهم كده ونرجع بقى نشوف هنعمل ايه. بس انا كده خلصت هرست الشطه. نعمل بقى حبه فلفل اخضر كده برضو، طالما موجود عندنا ما نسيبوش يبوظ في الثلاجه، لا نعمله ونحطه في برطمان ونشيله في الفريزر. ينفع وقت زنقه في كل حاجه، في الكبده، في الفول، في البطاطس المهروسه تحطي منه معلقه كده يبقى طعمه حلو، البتنجان، السمك، اي حاجه ينفع بتنفع. ما تسيبيش الحاجه لما تبوظ في الثلاجه. دول كانوا عندي كده بقالهم يجي ايه 5 6 ايام كده في الثلاجه، فايه قلت هنفرمهم واحط عليهم معلقتين كمان هرسه شطه واقلبهم في بعض واشيلهم في البرطمان في التلاجة. بينفعوا بقى عشان دي كميه صغيره احطها في التلاجة في برطمان في التلاجة، لو كميه كبيره احطها في الفريزر. بصوا بقى كميه الفلفل الشطه كلها اهي. احط ملح ماشي، متحطيش ملح كتير برضو عشان لو انتي بصي يعني هما ايه 4 معالق، 4 معالق المعلقه كده ملانين. الكميه دي كلها حطيت عليها 4 معالق ملح. ما تكتريش الملح عشان لو انت عامله اكل فيه ملح وعايزه تزوديه معلقه هرسه شطه او شطه ولا حاجه ما يبقاش حادق معاكي. بس هو الملح اساسي في الفلفل بتاعنا. عايز احط 5 معالق مفيش مشكله، بطلع برضو معاكي مظبوط. انا حطيت 4 معالق عشان المعلقه بتاعتي مليانه كبيره. واقلبها كده. اوعي تحطي الملح وانت بتفرمي، لو حطيتي الملح وانت بتفرمي في الكبه هيجيب معاكي ميه ومش هيبقى حلو. بص انا بحط الملح وبقلب كده واعبي في البرطمان. بس هتحطي ايدك كده وتدوقي، لو لقيتوا الملح بتاعه حلو مش عالي قوي ولا حاجه، حلو مظبوط خلاص. لقيتيه عادي بزودي كمان معلقه ملح. بصوا بقى الشطه بتاعتنا التحفه، هوريكم جمالها. بصوا البرطمانات بقى ازاز بلاستيك، اي برطمانات عندك عبي فيها هتبقى معاكي زي العسل. بس لو الازاز حطيه في ما تعبيش في ازاز وتحطيه في الفريزر تمام كده. ما عندكش برطمانات بلاستيك حطي في اكياس. ده انا كده مرعبيه بس مش هحطه في الفريزر، هحطه في التلاجة اهو. عشان كده بصوا البرطمان صغنون ماشي. البرطمانات بقى اللي هحطها في الفريزر وبرطمانات بلاستيك زي ما اتفقنا. البرطمانات البلاستيك هي اللي تتحط في الفريزر او الاكياس. اوعي تحطي في الازاز وتحطيه في الفريزر هيتكسر منك. لو ما عندكش مكان برضو في الفريزر بتحطي في كيس بيبقى معاكي زي العسل. كده البرطمان حلو اهو. بتاع البرطمان بتاعنا بصوا الجمال. حبي بقى كل الكميه كده. بصوا بقى كده الفلفل اللي الفلفل الاخضر بصوا جميل. معلش بقى الحته بتاعت الثوم، حطيت معلقتين 3 ثوم اهو، حطيت 3 معالق ملح. بصوا لونه، بصوا مش قادره اقول لكم عليه وعلى جماله. بصوا بقى تحفه. ده بقى انا بستغناش عنه في التلاجة، في الفريزر ما بستغناش عنه اهو. بس انا عامله برطمان كبير وحلو ازاي. شوفوا زي ما قلت لكم لميت الفلفل اللي في التلاجة كله عملته بالمره. طالما انت واقفه ووسختي الكبه فاعملي كل حاجه بالمره تمام كده. والفلفل بتاعنا هرسه الفلفل الجميله او هرسه الشطه، شطشطه مشطشطه. بصوا عسل. اي معلقه بقى منها كده تحطها على اي حاجه بتبقى زي العسل. ويا سلام بقى على معلقه كده على بطاطس مهروسه ولا البتنجان يا بابا غنوج بقى، يا سلام تحفه. جربوه طريقته حلوه قوي وسهل خالص ما بياخدش اي وقت ومش غالي على فكره، في السوق مش غالي. جربوه هيطلع معاكم في السوق تحفه. بس انا ما بحطش على وشه لا زيت ولا ملح ولا اي حاجه. والملح انا بحط مع الملح كميه الملح زي ما قلت لكم بحطها على قد الكميه يعني وبس، ما بحطش عليه اي حاجه. في ناس كتير بتحط على وشه زيت، انا والله ما بحط اي حاجه وبيطلع بيفضل معايا مستني لسنه وبيبقى زي العسل. بصوا حلو قوي، جربوه ان شاء الله يعجبكم.
طريقه حلوه. عايز احط على وشه حبه زيت مفيش مشكله، حط على وشه حبه زيت، مش هيجرى له اي حاجه، بس هي ما يعني انا ما جربتوش بزيت خالص، بس هو كده بيطلع معايا زي العسل. ولما تيجي تاخدي منه بالمعلقه، طالما انت حطيتي ملح وتيجي بيبقى في الفريزر، تيجي تاخدي بالمعلقه بيطلع معاكي يعني مبقاش محجر ولا جامد ولا اي حاجه. طالما حاطه له ملح، يعني نسبه الملح مظبوطه، ما بيبقاش ماسك يعني، بيبقى جامد كده في البرطمان. لا، بتيجي تاخدي بالمعلقه بتطلعي منه بيبقى زي العسل. جربوه ان شاء الله يعجبكم. متنسوش تحطوا لايك بقى وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. يا احلى اخوات واحلى متابعين في الدنيا، بحبكم كتير كتير. رب ما يحرمنيش منكم ابدا ومن تعليقاتكم الجميله. جربوا الطريقه، حطوا لايك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.